الحمد لله الذي رفع شأن العلم وأعلى قدر أهله، والصلاة والسلام على أفضل العلماء العالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارة للسالكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما أحسن قول شاعر: رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم باق لا يزال. رئيس الحفلة وأساتذتي الكرام وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أتحدث أمامكم بموضوع مهم، وهو فضل العلم والتعلم. أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، فتقوى الله سبحانه وتعالى سبب موصل للعلم الذي سلم النجاة بإذن الله. واتقوا الله ويعلمكم الله. عباد الله، لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورذيلة. لذلك كله جاء ديننا الإسلامي الحنيف بالحث والترغيب فيه والتشجيع على سلوك سبيله، وأن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله. كما روى الإمام المسلم في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، أو كما قال عليه السلام. كم في كتاب الله من الآيات الكريمة في هذا الموضوع المهم. ألم تقرأوا قول الله تعالى: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. وقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. فيا أمة العلم والإيمان، كان رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو معلم الأول قدوة حسنة في هذا المجال. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، وهو أنيس في الوحشة، والصاحب في الغربة، والسلاح على الأعداء. يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة، ترغب الملائكة في مجالستهم بأجنحتها تخفهم، ويستغفر لهم كل رطب ويابس، وحيتان البحر وهوامه. وأختتم كلامي بقول شاعر: تعلم يا فتى والعود رطب، وطينك لين والعمر قابل، ويكفي يا فتى شرفا وفخرا سكوت الحاضرين وأنت قائل. وأخيرا أسأل الله أن يرزق الجميع العلم النافع والعمل الصالح. أقول قولي هذا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.